السلام عليكم متتبعين قناه لديريست سعاد. كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. اليوم جبت لكم هاد لا طاغت الصراحه اولا كيك واعر بزاف بزاف بلا كريم وبلا صوص كراميل، كيجي من اطيب ما يكون صراحه، كيستحق التجربه، خفيف على القلب وزوين وبنين، يعني سهل التحضير، يعني ما كيحتاجش لشي مجهود كبير. نخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. كنحتاجو 4 ديال البيضات، كاس مع عمرش ديال الزيت، كاس ديال السنيده، كاس مع عمرش ديال الحليب، زلافه ديال الفورز، فاني وخماره. غناخد بول فاش غنخلط، غندير فيه البيض هو الاول. صراحه كيجي الخليط بحالو بحال اي كيك، يعني ما مختلفش نهائيا. الا كان عندكم المول صغير ممكن ديروا غير نص ديال المقادير، 2 ديال البيضات صافي. هنا عندنا حنا المول تبارك الله كبير، درت 4 ديال البيضات، كنزيد عليه كاس ديال الزيت وكنخلط مزيان حتى كنحس ان هذيك السنيده دابت مع البيض. عاد غادي نزيد المكونات التاليه. كنضيف الحليب وكنخلط مزيان، يعني كنضيف غير بالعنصر ونخلط مزيان مزيان حتى كنحس ان نساجمو ليا. عاد كنزيد العنصر الموالي. دابا من بعد ما خلطت مزيان الحليب غنبدا ندير الزيت بشويه بشويه، 2 ديال الدفعات اولا 3 ديال الدفعات، وكنحرك مزيان مزيان حتى كينسجم ليا الخليط كامل. عاد كنبدا نزيد الفورس. هنا درت الناطا، عفوا الفاني. بغيت نقول لكم غير دائما عودتكم انني دائما كندير الناطا، انا ما كانتش متوفره عندي درت غير لافاني. الا كانت عندكم نتوما لا غون ديال الناطا ديروها، حتى هي راه واعره وكيجي داك المذاق ديالها مجهد وزوين على حقه وطريقه. صافي هذا ما كان. وهنا غنجي ندير الدقيق. بالنسبه للدقيق راه دائما حسب الخليط، كاين الدقيق اللي كيشرب، كاين الدقيق اللي ما كيشربش نهائيا. صافي انا درت زلافه، قدرتني زلافه في واحد شويه عفوا. نتوما ممكن تزيدوا زلافه وكثر من داكشي اللي درت، ممكن ديروا زلافه او قل من داكشي اللي استخدمت انا. من بعد ما درت الدقيق غندير فوق منه خماره وحده وغادي نخلط مزيان مزيان. وغتشوفوا القوام كيفاش غادي يكون ديال الكيك، ما يكونش ثقيل بزاف وما يكونش جاري بزاف. الا كان ثقيل لو كيك غادي يجي بحال مدقس من الداخل، وحتى هذيك السقوه اولا باش غنسقيو الكيك ديالنا ما غاديش تدخل لداخل. يعني كنصحكم ان يكون الخليط شويه ما شادش فراسو نهائيا. كيف ما كتشوفوا خويت هذيك الزلافه وغادي وشفت ان الخليط بقى جاري بزاف، غادي نزيد غير واحد شويه وغادي نعاود نخلط. المهم اخواتي كنتمنى انني كنت وفقت في الشرح ديالي، وعطيتكم كاع النصائح. حيت الصراحه كنبغي اي حاجه نعطي معاها كافه اولا واحد شويه من المعلومات اولا شويه من النصائح، باش هكا ما توقعوش نهائيا في الاغلاط اللي كنكون انا ديجا غالطه فيهم ملي كنت مبتدئه اولا غلطوا فيهم اخوات. هنا خديت المول اللي غندير فيه الكيك ديالي، دهنته بشويه ديال الزبده وغادي ندير عليه شويه ديال الفورص هكا باش ما تلصقش لنا الكيك، وغنخوي عليه الخليط وغادي نمشي باش نسخن الفران. خاصو يكون سخون مزيان مزيان، وغادي نشعل لتحت والكيك غيكون الفوق والعافيه تحت منه تكون متوسطه، ونخليوه يطيب على خاطرو. هنا كيف ما كتشوفوا الطابليه، يعني عينكم ميزانكم. هنا باش غادي نسقيوه ممكن ديروا سيرو، انا خديت غير الحليب غندير فيه فاني وغنسقي به. بالنسبه لواحد التوضيح اخواتي، الا كان عندكم الحليب بارد غادي يكون الكيك سخون، الا كان الكيك سخون خاصو يكون الحليب او سيرو بارد، يعني واحد بارد والاخر سخون، باش هكا يدخل لكم هذاك السقوه او هذاك السيرو ديالكم يدخل لداخل ديال لو كيك. هنا كنتقب غير شويه هذاك الكيك ديالي باش هكا نعاون ان الحليب يدخل لي لكاع الكيك، ما يبقاش ليا جهه ناشفه وجهه ما ناشفاش وجهه مسقيه مزيان. يعني غادي نتقبو كامل، عاد غادي نخوي هذاك الكاس ديال الحليب.
هنا خديت 2 كيسان ديال الكريمه سائله غير محلات، 4 المعالق ديال لا كريم شونشي او لا كريم بودره، 3 ديال المعالق ديال السكر سنيده، وغادي نطلعهم بالباتور. هنا الا كنتو مزروبين بهاد لو كيك اولا ما عندكمش الوقت باش تخليوها في الفريغو، ديروا لا كريم شونتي. اما الا كنتو بغيتو ديروها الصباح وتاكلوها حتى العشيه، ديروا لا كريم فريش. لا كريم فريش كيتعطل باش يتكونجلا اولا كيتعطل باش يشد فراسو، ميم سي لا كريم شونتي دغيا تبارك الله دغيا كتشد فراسها. هنا درت ميلونج، يعني انا درتها الصباح شويه، درتها مع ديك الجوج وكليناها مع ديك 6 ديال العشيه ولا مع 7. هذا ما كان. اما نتوما ديروا لا كريم شونتي. كنبقى نطلع في الطراب مزيان، كنضربها بالباتور مزيان مزيان حتى كنحس بها ثقيله، فريمون كتكون ثقيله بزاف بزاف. يعني حنا ما بغيناش هذيك لا كريم تكون سايحه، حيت راه غير بحال كنديروا كيك وكنطليوها بلا كريم، يعني ماشي شي غاتو كلاصي ولا شي حاجه وشي اونترومي ولا، يعني غير كيك بغينا نديروها بلا كريم وصافي. كيف ما كتشوفوا انا قلبت لو بول، ولكن ما لا كريم بقات ثابته. هنا غادي نجيب لو كيك ديالي وغنطبق عليه لا كريم. هنا راه الكيك بردات تماما حيت خليتها سخونه ودرت لها الحليب بارد وخليتها بردات. بين ما طلعت لا كريم دابا منين وجد ليا لا كريم راني كنطبقوا عليها بكل سهوله. يعني كندير طبقه كامله، كنغطي الكيك ديالي كامل. غير البنات خاص دائما تكون طبقه مقاده ديال لا كريم باش منين تقطعوا لو كيك يجيكم طبقه ديال الكيكه اللي تكون عريضه، وتجيكم طبقه ديال الكريمه شويه، وتجيكم طبقه ديال لاصوص شويه. الا بغيتوا البنات، الا بغيتوا لو كيك ما يكونش عندكم طالع، ديروا غير 2 ديال البيضات ونص خماره بحال هكا، بحال تنقصوا المقادير تقسموهم على 2 وديروا كثروا لا كريم وكثروا لاصوص. يعني هادشي كيبقى اختياري. صراحه حنا درنا لو كيك ويعني كيجي غير هذاك لا كريم شويه من الفوق، صراحه جا توب دي توب. هنا كان كيف ما كتشوفوا طبقت هذاك لا كريم على الكيك ديالي، وكنضرب شويه المول مع سطح العمل باش هكا كاع هذوك الجوانب اولا الوسط كلهم يدخل لهم لا كريم، ما يبقاش جهه فيها وجهه ما فيهاش. صافي هنا قاديت السطح ديال الكيك ديالي وغادي نخشيه في الفريغو حتى يشد راسو شويه، ما تخليوش بمره يبقى يجمد باش ما يجبدش لكم الكيك. مهم اخواتي، هنا غنقدم معكم صوص كراميل. خديت واحد الكاس ديال سنيده، غنديرو على نار مهيله، ما ديروش على نار متوسطه اولا نار مجهده، حيت غادي تحرق لكم السنيده وغادي تجيكم هذيك المنه ديال الحرق ودغيا السنيده كتحرق. وما تخلطوهاش بشي مغرفه، واخا مغرفه ديال العود ما تحركوش السنيده نهائيا، حيت غير غادي تحربب لكم. من الاحسن انكم تخليوها وتهزوا غير الكاسرول اولا شي حاجه تهزوها وتبقاو ديروا بحال هاد الحركه بحال اللي دايره انا حتى يذوب السنيده تذوب كامله. كيف ما كتشوفوا دابت ولا ليا هذاك الصوص خالي من الحبيبات. هنا تاكدت ان السنيده دابت كامله، غادي نزيد عليها واحد المعلقه كبيره ديال الزبده، كنأكد عليها معلقه كبيره ديال الزبده كيف ما كانت حيوانيه اولا تكون غير المارغرين. هنا انا درت غير المارغرين صافي، وغادي نخلط مزيان مزيان حتى غادي نحس بها انها دابت. وهنا اخواتي درت كاس ديال لا كريم شونتي، عفوا لا كريم فريش اللي كان ديجا شاطليه، هو اللي درت. ممكن انكم ديروا غير كاس الحليب فيه 2 ديال المعالق ديال المايزينا، ممكن انكم ديروا 2 دانونات مسوسين اولا دانون ونص مسوس. هادو كاملين الا ما كانش متوفره عندكم لا كريم ماشي ضروريه نهائيا. كيف ما قلت لكم ممكن تعوضوه بالحليب ومايزينا، كما انكم ممكن تعوضوه بدانون مسوس، راه كيجي كراميل حسن من اللي كيتباع بزاف بزاف وقوام ديالو رائع. هنا غادي نحتفظ بيه فواحد الزلافه بين ما شد ليا هذاك لا كريم فريش راسو في الفريغو، عاد غادي نجي باش نطبق عليه هاد الصوص. بالنسبه اخواتي الا بغيتو تطبقوا لا صوص كراميل ولقيتوه شد مع راسو مزيان مزيان وغيجيكم صعيب في التطبيق، ممكن انكم ديروه في باماغي حتى يطلق في راسو، عاد غادي تديروه فوق لو كيك. هنا غطيته في بابي فيلم
منين بغيت نخدم بيه درتو في باماغي باش هكا يطلق ليا في راسو ويجيني سهل التطبيق منين نبغي نديرو فوق لو كيك اولا فوق لا كريم ديالي، ما يكونش عاقد بزاف بزاف. صافي هنا كيجيكم سهل التطبيق ولا سهل التسريح. صافي كنديرو فوق الكريمه ديالي وكنبقى نسرح بشويه. حاولوا انكم البنات تسرحوا غير بشويه باش هذيك لا كريم ما تطلعش لكم الفوق ويبدا تبان لكم هذيك الطبقه مجلخه، لا صوص كراميل مع لا كريم. انا درت واحد الخطوط على شكل طولي بالشوكولاط ابيض مع شويه ديال الزيت، ذوبته في باماغي وغندير هاد الخطوط هكا. غندير الزواقه ديال ميلفوي يعني غنيه على التعريف كلشي كيعرفها. صافي وغادي ناخذ واحد العود ديال الشوا وغادي نبدا ندير بهذا الشكل، نجر من الفوق ونجر عاوتاني من التحت باش تجيني ديك الزويويقه ديال الميلفوي. يعني هذه معروفه الصراحه، تزيين بسيط والكيك سهل وسريع التحضير، ما كيحتاجش بزاف ديال الوقت باش تحضروه. غير هو كيبغي انكم تحضروه شويه قبل من الوقت باش هكا يبرد لكم مزيان مزيان وتخليو ليه الثلاجه يعني يبرد على حقه طريقه. ها هو من بعد ما برد لينا مزيان مزيان حيدته من الفريغو وغادي نقطع معكم شي مورصو باش نوريكم كي كيجي من الداخل. الصراحه جا المذاق ديالو رائع وكيجي هذاك الكيك اسفنجي ورطب، يعني الصراحه كتستحق التجربه. كنخليكم في رعايه الله. وصلنا لاخر الفيديو. دائما كنقول لكم ما تنسوش تابوناو عندي في لاشين وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد. بالنسبه للاخوات الا بغيتوا شي وصفه كتبوها لي في لي كومونتير على الراس والعين، نديرها لكم في التطبيق ونلوح لكم ان شاء الله في شي فيديو. الى اللقاء ونخليكم على خير.